قال ابن المحن يا زمان غدرك صابني بالتعب، شل الموت سيد الرجال ما قد كان ذا بالحساب. كانت كارثة موجعة بال15 مرة جواب، شفت العم جنبي طريح ساعة مقتل في كتاب. هذه المرثية مقدمة من الشيخ محمد ثابت آل محن بعد رحيل فقيد الوطن محمد عبد ناجي آل محن رحمة الله عليه، ويعزي فيها أولاد الفقيد جلال وبلال وحمود. كلمات الشاعر عبد الرحمن محمد ثابت آل محن، هذا أبو نوره القفاز. قال ابن المحن يا زمان غدرك صابني بالتعب، شل الموت سيد الرجال ما قد كان ذا بالحساب. كانت كارثة موقعة بال15 مرة جواب، شفت العم جنبي طريح ساعة مقتل في قتال. ساعة والرجال قد قتل كيف القتل وإيش السبب، لو تلتوي ما تنفع ولا عد جواب. منديل المسدس أخذ حكم الله ما قد قتل، طلقة الخطايا علي ما دعي ولا عد عتاب. بالنشر معانا وهو دوم العم لخيره، عمي قد رحل يا جلال سال الدم فوق الثياب. ما صدقت موت البطل ما يعرف بحال الشباب، دوما سيرته طيبة والبسمة بوجه الشباب. ما يعرف بحال الفتن ولا في عهوده قلب، موتك حزن يا ابو جلال حطمنا وذقنا العذاب. حكم الله صنع القدر بعد الناصفه من رجب، بالليل كل ناس امر عمي مقصد للثواب. اعلن عمرته يعتبر ما يعرف عن المحتسب، لكن الاجل قد حصل والقلب قد تقطع وذاب. العزي بموت اسف فارق ديرته والنسب، والاسرى وكل العيون فجنا رحيله وغواب. يا عصم لكل القلوب صبرك يا حمود الطلب، انت واخوتك كلهم والاسرى وكل الصحواب. يا قري على ابو بلال من قد كان له خير اب، ملك يا محمد جلال جدك سار تحت التراب. وعمرك من المملكه قيا وضحى للتعاب، يوم الموت قد سافروا مامومين فلا اقتراب. تشيع الفقيد الشهيد جمعة 3 من رجب، والجمعة الكبير الغفير عم الحزن شيبه وشواب. بن عبد حبيب الجميع صافي كان مثل الذهب، كان الجيد والمبتسم يعرف بالخطا والصواب. أولاده ومن له ورث فعلا التنازل وجواب، هم لله قد سمحوا